الاسم نايف أحمد حسن حمدون، المهنة موظف متزوج، لي 5 أولاد وبنت. قبل داعش أنا موظف وحاليا موظف، بس فترة داعش اشتغلت أعمال يعني نشتغل بسوس نقول، يعني بذيك الظروف اللي مرت كل المنطقة تشتغل بها بسوس، وحتى أن هي معيشتنا يعني المعيشة. واعتقلوني، تكلمت عليهم كلام، حكوا على منتسبين الشرطة وعلى زوجاتهم وهذا، فحكيت يعني رديتهم بالكلام. والسبب اللي أخذني ولد من القرية اشتكى علي هو وشقيقي، واعتقلوني قبل رمضان، بنهاية رمضان ب10 أيام هيك. أستاذ العزيز، أريد مواليدك بالضبط؟ مواليد 1970. أنا قاعد بمحل عند رجل، الرجل أبو المحل ما مبايع، فاعتبرت نفسي إني حر بالكلام يعني. فقال المنتسبين الشرطة هسه نسائهم دا تنزل قبل تتسوق وشنطاتها مليانة فلوس، ما يقدرون يصبرون 2 3 أو هالشهر وشهرين صار عليهم يعني. قلت له ما عليها شيء يعني، هم ذا كانت رواتب وكل انسان يتمنى انه زوجته عنده فلوس او تروح وتجي السوق، وهي عاديه يعني ما عليه شيء. قال لا، هذا الباقي يتحملن. بعدين قال اللي هذا اللي القرار هذا صحيح، يقعدون بالبيوت والمنتسبين اللي موجودين يحترمون انفسهم ويقعدون ما حد له علاقه بهم. قلت له شنو ما له علاقه؟ انتم انطيتوهم عفو، انطيتوهم عفو. قال وضع حتى اكو سيئين بيهم سيئين. قلت له ماكو سيئين، انطى عفو هذا. فاحنا كنا وياهم اللي يصير عليهم احنا نقف وياهم وما نقبل هذا الحكي. هم مواطنين عراقيين وحالهم حالنا، وانتم ابو بكر انطى عفو، فهذا الحكي ما يصير. فصارت هذا الخشونه، دحقت عليه انطاني ظهره وصعد بالسياره. ففتره رمضان يعني ثاني يوم بالضبط، اللي ساعة يمكن 3 4 بالعصر، جت سيارة BM وأخذتني ودوني للحمام. ومن الحمام ظليت تقريبا ورا صلاة المغرب. أذن عشاء احنا بالطريق، لأن هم مرينا بالحمام لكن مسدودة عيوني ما أعرف وين ودوني بالضبط، بس هي المنطقة مو بعيدة مثل اللي يفترون بيها بالسيارة. جابوني بالمجموعة الثقافية، فتت بالمجموعة الثقافية، كان مكتب الشارع اللي شفته شادين عيوني، يعني شدوا عيوني تقريبا. ولد الشمري اللي ماخذني شوية خلى عيوني هيك نزلهن هيك، بعدين رجع شدهن. فتت بس أعرف نفسي بالمجموعة بالشارع العام، ففتت على غرفة، فتت على بناية يعني موجودة الشارع، أتذكرها بس ما أعرف يعني أتذكرها الشارع. تدري ليه ألوان؟ فحكى وياي قال أنت حاكي هيك؟ قلت له لا والله ما حاكي، بس كنا هو ناقشني على موضوع. قلت له أبو بكر انت عفو، ولا إن شاء الله الأمور تمشي تمام، ماكو إن شاء الله ما يصير أي شيء. ما حكى وياي. رجعت بالسيارة، فتت بس بسجن الأحداث ودوني. عرفت بعدين بسجن الأحداث هم شادني عيوني، بس من فتت أشتم بس ريحة الديتول. أنا عبرت من قرية الشروق، أهلي بقرية السفينة. العصر عبرت، رحت البيت الشيخ مالنا اللي هو هسه أخذ ولده الشيخ عزيز سنجار، أخذ ولده بوقته. فأني قاعد جت BM تسأل علي، فاعتبارا قلت شوف أي شغلة. فمن جيت عرفوني أني ابن أخويا وياهم، صاعد بالسيارة. ابن أخوك ويا التنظيم؟ نعم ويا التنظيم، هو ويا التنظيم وأخويا هم اللي شالوني حطوني بالسيارة. فمن مشوا وياي خارج القرية، من أريد أحكي أكو ولد طويل يسد إثمه يقول لي لا تحكي ولا كلام. قلت له أنت دا تسألني وتريدني ما أجاوبك؟ كل ما مثل يسألني أنت وين ساكن ما وين، أقول فلان يرجع يسد إثمه، ما أعرف هي على عقوبة أو كذا. فمن طلعنا بالحمام صار الفطور، يعني لأن العصر أخذوني ورا صلاة العصر،
صار الفطور. اتذكر بالاستعلامات مال معمل السمنت، سمنت الحمام، ما شربت غير المي، انطوني المي شربته. فمشينا مشى بينا وين وصلنا؟ المجموعه الثقافه، المجموعه. السيارة اللي ركبوك بها من الحمام، من سجن الحمام اللي هو معمل الاسمنت إلى المجموعة الثقافية، كيف كان نوع السيارة؟ وكم شخص وداك عليها يعني أخذك إلى الاعتقال، مكان معاك للاعتقال؟ وهل هم نفس الأشخاص اللي اعتقلوك أول مرة؟ لا، صار متغير. المتغير أخذوني ببيئة، وصلت الحمام حولوني، اثنين أخذوني غير بسيارة سوناتا سوداء. وصلت المجموعة الثقافية أخذوني بكم دبل غمارة، بكم دبل غمارة، وصلوني. بس الحديث اسمك وليش انت حاكي هيك، يعني ما طولت كلها 3 دقائق ويا هذا الرجل اللي بالمجموعة الثقافية. صعدوني بكم دبل قمارة، وصلت سجن الأحداث. ضحكت يعني، فتحت عيوني لقيت السجن. بعدين من خلال الناس قالوا هذا سجن الأحداث. الرجل اللي حق معك أول مرة بسجن بالمكان اللي هي المجموعة الثقافية، هذا الرجل من خلال أنت كان عندك معصوبة موجودة عندك، فمن خلال الصوت واللهجة، هل كان مصلاوي قحي المحقق، اللي كان عربي لغة عرب، اللي كان عراقي من خارج الموصل مثلا من غير محافظة، أو أصلا عربي من غير من خارج العراق؟ اللي عرفته هسه أنا رجع ذاك من يقولوا لهم قوم شكارة بالحمام، محمد خلف شكارة من عندهم يعني من قرابتهم. وولد نسيت اسمه ما عاد يحضرني، ولد بالأمنية فتح عيوني من البو سلامة، يعني من سلامي بالأصل، يمكن مسجون كان لحد الآن أو سفروه البغداد، موجود بالأمنية. ولد ملتحي مصلاوي، يعني ما أقدر أقول لك الاسم، ما أقدر لا أتم، ويشبه شخص أعرفه أنا. وصلت سجن الأحداث، فتت بقاعة يعني عرفوا السجن يعني، لأن ريح الديتول، بس أسمع يعني عند الباب أخذوا فتشوني أمانات ما أمانات، بس أسمع حرمة كبيرة السن تقول له ابني ألا كيفك بي، لا تمشيني سريع، يقود بيها. بس أنا مشدود عيوني، لأن تقول له ابني، تقول له ابني. فسمعت نسوان من فتت غرفة النوب، اكو نساء يعني من غرفة النوب الظاهر جايبينهم مثل ما جايبيننا، واسمع النسوان واسمع. فمن يعني سمعت النسوان هذا عادي اسمعهم، يعني حتى الحرمة تقول له ابني على كيفك بيه، بس ما اقدر امشي كثير، يعني ما اقدر، لا تستعجل بيه. من مشيت وصلت غرفة بالامانات اكوها من الصوت نساء، مشاني فوتني السجن، ضحكت نفسي بسجن، لقيت ناس متعذبة يعني معذبينهم قدامنا، فصارت عندي ردة فعل، ضحكت يعني التعذيب مو طبيعي كان. زين انت دخلت اول بداية دخولك الى القاعة او الزنزانة، قد شفت عدد السجناء الموجودين، قد اعدادهم تقريبا؟ لا انطيك اياها بالدقة اول ما فتت. قد عددهم تقريبا، تهمهم شنو التهم مالهم؟ هذول الموجودين كانوا موجودين قبلك اللي فاتوا معاك؟ وقبل ما تذكر لي هذه الامور كنت تتصور انه التنظيم او ما يسمى بداعش كان عنده سجون، او كنت تتصور انه هاي المكان هي اصلا كانت سجن قبل وانت بعدين عندك علم، ولا تفاجات بوجود سجن هنا؟ نعم. والله اني يعني من فتت تفاجأت صراحة، يعني من شفت تفاجأت، لان شفت اشياء يعني. بس شنو تفاجأت؟ تفاجأت اما انا اعرفهم هم قتله وكذا، اعرف، بس تفاجأت انه عندهم سجون، يعني يفوتون الواحد بالسجن. ففتت لهم فتت السجن، لقيت ناس متعذبه، ناس قاعد، فقمنا نسال او هم نوبات يجون يقولوا انت مرشح مثل اخو قائد الشرطه واثق الحمداني. الرجل اسمه نائل. ليش مرشح؟ تجي على شيخ عبد العزيز
لانه شيخ يمكن يروح للمحافظه يراجع المحافظه. زين استاذنا عزيز، انت ذكرت اخو مدير الشرطه اللي هو نائل الحمداني اللي هو كان محامي، ايش تعرف عنه داخل السجن؟ والله كان قليل الكلام، يخاف، بس قال اني لكوني مرشح واخوي قائد الشرطه ورشحت، فهو كان قليل الكلام خوفا، هم احنا كنا نحترس من الكلام يعني وياه، يعني خاف يعني نختلط وياه نحسب عليه. ويانا شيخ عبد العزيز ورياض جابوا رياض عبد العزيز صحفي. نعم. صحفي كان يشتغل بالجرايد ولا صحفي اعلامي؟ اللي اني ما افهم، قال لي اني مصمم بالجرايد مصمم. نعم. فجابوه بحاله يرثى لها. بعد ايش كان لكم تهم موجوده داخل القاعه؟ التهم مصدر. اكو ولد من رجل من الشهرة جابوه على ولده شرطه، يقول ولدك كانوا يدون المعلومات اللي هو جاسم محمد نامس، هالاسم هذا جاسم، جابوه على مود ولده، فضربت الطياره من ضربه الطائره جاسم شدوا عليه، اني داريته وما بي كل شيء، ضربه هين بسيطه وضربه بالساق ماله، ماكو ذاك الشيء، بس هم يعني تعمدوا انهم ما يعالجونه، الجرح راسه جاف. القاعة والله أنا يعني حتى ما يعني هسه أتخيلها وبين عيوني أتذكرها، بس القاعة يعني والله ما أعرف 15 20 كانت مقاسل بنصها يعني، وعريضة يمكن 6 امتار هيك أكثر، والله بالضبط حتى ما أكون دقيق وياك، بس أتخيلها القاعة، أتخيلها لأن أكو معاناة اللي كانت اللي من ينادينا اللي يجيبونه من التحقيق، والحكي كنا احنا خايفين من عندهم، يعني في حالة مرة ارتكبوا علينا قالوا انتم تريدون تنهزمون بالقاعة هاي، وأذوا ناس وضربوا ناس وهانوا ناس، وهي ماكو هيك أي شيء بالقاعة مال هزيمة. كيف كنتوا تقضون يعني أوقاتكم بالقاعة كمسلمين؟ والله اللي يعني كان حديثنا مجضوعين على ظهورنا، والسولة مجضوعين على الدواشق هيك على ظهرك، وتتحاكى بهدوء وياي، لأن هو كان ولد يجي هيك قصير القامة، نسيت اسمه بالضبط، يفوت علينا يعني مرة قال جيبوا له الطبر عليهم، فلما يقول لك جيبوا شلون انت راح تقدر تحكي؟ بالليل شوف يجيك ياخذون ناس هم يجون لابسين صحراوي وجعب ويجيبون ناس فدلشه هيكل هيك كتفوا ايديها بهاي الصوره، واخذوهم 10 15 ياخذون 15 يجيبون 20. الناس اللي كانوا ياخذوهم بالليل اكو توقيت معين يعني مثل ساعه معينه يدخلون، او اشخاص معينين او مفرزه معينه او شخص يرأس هاي المفرزه اللي يدخل عليكم بالليل، والاشخاص اللي كانوا ياخذهم كنت تعرف مصيرهم وين؟ هل هو افراج الا قتل الا نقل الى سجن اخر؟ والله انا بالنسبه لي ما لقى اللي اخذ يجون بالليل يعني متاخر ورا 12 يعني متاخر، وقت متاخر، حتى هو ازعاج يسوون للناس، انهض قوم فلان كتفوهم بهاي الصوره واخذوا 10 15، بس ما نعرف وين يودونهم. زين كيف كان يصيح الاسماء؟ كان عنده قصاصه ورقيه بيده مثلا يصيح اسماء معينه اللي يجي ياخذ بكيفه؟ لا ورقه بيده يجي فلان اطلع. الشخص اللي كان يجي ياخذ الاسماء كل ليله في كل ليله هو نفس الشخص في كل ليله يجي الا هو يجي غيره؟ اكو هم اثنين يتداورون، يمكن يعني كل اسبوع مثل واحد يجي يداوم بهذا المكان، بس اكو ولد قصير القامه دائما هو متواجد اكثر، ذول بقاعتنا يجي هو الاكثر، بس مرات هذول اللي على الحرس على الباب فلان ناداهم جو فاتوا عليهم اخذوهم يعني. ما تذكر اسم هذا الشخص القصير القامه؟ والله من الاربعينات او الخمسينات؟ والله قبل نص ساعه كان ببالي هذا الاسم بس نسيته. ميزه هيك هالاسم. احنا سمعنا من سجناء قبلك في نفس المكان ذكروا شخص اسمه ابو برزان. نعم ابو برزان، هسه اتذكر. احكي لنا عن ابو برزان. ابو برزان
يعني هو اللي ارتكب علينا بالهزيمة تاع ننهزم من القاعة وأذى الناس بالسجن، وهي ماكو هذا الحدث. هل تا يرهبنا تا يخوفنا؟ ما يعني، وهو اللي كان قاسي بالتحقيق، لأن هو اللي كان ياخذ الناس التحقيق ويجيبها. الأكل يجي بارد، لأن هو شغلة مسافة جايبينه، وكل واحد يعني ينطونه أو اثنين هيك تمن ومرق ومي حارة وطالة بطل ينطوكها. هاي هي الافطار ده اشياء. ايه نفس الموضوع، هم تمن ومرق. هاي اللي كانت. الافطار هذا كان من ورق؟ لا الافطار لا، الصبح يعني جبنه صمونه، هذا اللي كانت يجيبونها. ما ذكر. والمي حار ابد، ما شربنا مي بارد. في سجن الاحداث ما شربتوا مي بارد نهائيا. بسجن الاحداث كان المي يجيكم عن طريق ابطال قناني، ولا كان يجيكم قزانات مثل بالموز الدرامز مثلا موجود عندكم داخل القاعه؟ لا بسجن الاحداث كان الاكل كان يكفي ولا كان ما يكفي؟ لا كان ما يكفي، ومنها كان يعني اول شيء الطبخ مو ذاك الطبخ، ومنها اللي يقدر ياكل هي يلقدها بس انه ولا تخلصها. هاي وحده. اثنين ينطونك بطل مي حار، المي يجي حار، ما شربنا مي بارد به، مو ذاك الاكل يعني. بالنسبه انتم عدد مثل ما قلت 130 شخص، كم مرحاض كم تواليت كان موجود بهذا المكان بهاي القاعه؟ والله انا يعني اذا اعيد ذاكرتي حتى اقول لك ما بالضبط، بس اعرف المقاسل بوسط القاعه، بوسط القاعه، المقاسل بوسط القاعه انفوت عليها. بس اعتقد اللي كانت فايضه وسخه اثنين باقيات، هاي كل العالم عليها وسره، يعني اللي نستعملهن هذا النيش خارج الخدمه صايرات ما اعرف. يعني انت تصورك انه يعني كان قياد دخولك للتواليت حضرتك او المعتقلين كانوا يدخلون فوق سيره معين، جدول معين، الا كان لا كل من يحتاج الدخول يدخل براحته. دخولك اثناء قضاء الحاجه اجلكم الله، وجودك داخل المرحاض، كنت تقضي حاجتك وانت مرتاح، لا تصور انه احد يراقبك، الا اكو احد يقف على راسك يلا على السريع. يعني كان اكو نوع من يعني اكو نظر عليك مثلا، اكو نوع من التوقيت، الا كنت لا تاخذ راحتك وتخلص وتطلع مباشره؟ لا كان سره. يعني انت مثلا الوجبات الثلاثه الزخم كذي يخليك سره ماكو، يعني انا ما فتت اذا ما بسره، ما قضيت حاجتي الا بسره، يعني واحد ورا واحد، وحتى تفزع من عندها يعني كثيرين، ويمكن يقدر هو موجود، بس هي كانت حرب نفسيه يخليك متضايق وهاي، ولا يمكن يقدر يخلينا كنا براحتنا نفوت. زين كان اكو حمامات؟ واذا كان اكو حمامات كان ايضا السبح بسرعه لا اي واحد يفوت يسبح؟ اللقاء اللي كانت بها ما سبح، انا بالنسبه لي ما طبينا نسبح بها، لان قافلينها ما نعرف هل هي متعمد قافلينها ام يريد يحاربون، يعني ما نعرف. اكو مغسل يعني انت تفوت ولا بها موجود يعني، بس مقفولات. اللي اثنين اللي نستعملهن كل القاعه 130 على مقاس الاثنين. كان اكو مي متوفر على طول؟ المي حار ولا بارد؟ كان اكو منظفات صوابين، زاهي، تايد، قاصر، معقمات كان موجود؟ لا والله ما شفنا هذه كلها ما شفناها. احنا ما اخذنا بقاعتنا ما كان الموجود، وقاعتنا كان عليها تشدد اكثر، مشددين عليها. يعني اتذكر حتى لقى الضابط من قريتنا كان نقيب هيثم يداوم مديريه شرطه النمرود، واخذوه هم ذاك الوقت حتى كان متعب. يعني كان المي متوفر ولا ما متوفر؟ والله المي متوفر، بس يعني اقول لك انا من الناس اكلي كان قليل، اشوف السره تا ما اروح السره ما اكل، يعني اظل صامد على نفسي وأحافظ على وضوئي، يعني ما كنت افوت من تعب السره. والمشكله اذا عليت صوتك يجي ينتقم من عندك،
زين هاي الحمامات والمراحيض كان تنظيفها على التنظيم نفسه السجانين هم ينظفون، لا انتم كنتوا داخل سجن انتم تنظفوها؟ لا كان اكو اسلوب سيره معين او جدول معين مرتبين بيناتكم لتنظيف هاي الحمامات والمراحيض؟ صار انسداد وطفح خلال وجودك بالمعتقل، انسدت المرحاض صار فيها طفح، واذا صار هو اللي فتحها السجانين داخل القاعه المعتقلين. هي صارت هاي الحاله، بس اللي كانوا شباب كانوا يعني بالقاعه مالتنا، يعني اقول لك اكو مواليد عمره 7 سنين 8 سنين مسجونين، وعده بل اقول لك 10 15 هذا اطفال ويا ابهاتهم، بس اكو شباب كانوا يحترمون الكبير هم اللي يقومون بهذا. صار انسداد وشلنا الفراش وطلعنا شلنا دواشقنا، تحولنا كنا بزاويه واحده، واللي يقومون بالعمل هذا شباب يعني يحترموننا، يعني يحترمون الكبير، وهذا هم اللي يشتغلون هاي الشغله. يعني حتى مرات اذا يشوفون شايب مثلا عرقان او هذا او دشداشته او كذا، هم اللي يقومون يشتغلون احتراما. اما ما نقدر وبصوت ناصي، يعني ما نقدر، قاعتنا كانت عليها قلت لك تشديد بشكل ما نقدر نحكي صوت عالي او تنادي واحد براحتك. تصور كان تنظيم زارع بيناتكم جاسوس من عندهم بيناتكم جانا وصل ويانا لحد ما وصل الاساس جاي دعوه هم مشتكين عليه مخالفه مالته ما اعرف شنو هي، قال خالفت والله ما اتذكرها، اتذكروا حي التحرير او حي صدام الولد بس نسيته وانساه، فجاء ويانا لحد القيم مقاميه ودفعوه وضربوه، بس اكو ناس اهل خبره يعني ناس يعرفون قالوا انتبهوا. التعذيب اللي سمعته من اللي يجون، يعني احنا بالقاعه ياخذونهم بغرفه اليمين اعتقد، لان من يطلعون من الباب نشوفهم اليمين ياخذونهم، نسمع صوت وتعليق، يجي اللي ياخذونه يجي مشغله منتهي، يعني لا يقدر يتنفس، لا يقدر يتحرك، لا يقدر يعني بشده من شده التعذيب. يعني واحد قال ان هوني ما شلون صافطين ايدين ورجلين وحاطين عصا او هذا البوري مال المي ومخلينه مقرفص يعني يضربون به. هذا سولف لنا اياها بعد ما صحى يعني، بس جسمه يعني دم وازرق، يعني 3 ايام 4 قلت لك يعني عانينا بيهم معاناه، نخاف لا يقول مثلا ليش يعني تجون يمهم، ليش تساعدونهم، بس يعني اللي نقدر عليه مثلا نوبات نقف نجي يمهم، ابوهم هذول 3 اولاد ابوهم موجود، ابوهم كبير سن، فنعاونهم به، فما جتنا مشكله عليهم لما نداريهم، يعني ما جتنا مشكله. زين اثناء التعذيب امامك او حسب ما سمعت وفق ما سمعت، اكو حد مات اثناء التعذيب من التعذيب او هم قاموا التنظيم هم نفسهم قاموا باعدام شخص امامكم؟ لا ما شفت، ما صار هذا الشيء. سمعت هذا الشيء؟ والله اكو من يروحون للتعذيب، يعني نسمع سمعيات من اللي موجودين، فلان مات، فلان يصيح يابا والله ما عندي شيء، يابا يعني هيك يحكي والله ما عندي شيء، ولا اخويا ما عندي شيء، بعدين ينتهي. اكو من قال طلعنا للتحقيق لقينا ناس منتهيه يعني ميت، يعني سمعيه انا ما شفت، بس اللي موجودين اكو سابق قبلهم رايحين قال شفنا اكو جثه او جثتين متمددين يعني ميتين منتهين، يعني طالعينهم خارج الغرفه. زين اثناء وجودك بالاعتقال خاصه بالليل كنتوا بتسمعون اصوات غريبه، اصوات مرعبه، اصوات صراخ؟ اثناء وجودك بالقاعه بالليل كنتوا بتسمعون يعني اصوات ناس يتعذبون مثلا؟ هو بالليل التحقيق مالهم ونسمع ضرب، ونسمع يمكن حتى زنجيل اسمعه، يعني مال تصعيد اسمعه، نسمع يعني عندنا نسمع وهاي، بس تدري ساكتين يعني ندعي من الله سبحانه وتعالى. فاكو من اخذوا 4 5 جابوهم متعذبين منتهين
واثنين مثل ما يرجعون، بس ما نعرف حولهم القرقاعة، ماتوا بالتحقيق، ما نعرف. تعرض السجن للضربة، طائرة ضربته، فاحنا بقاعة، القاعة اللي بسدنا دحقنا عليها من تهية نازلة، فصار دخن واحنا انحصرنا. القاعة مالتنا ما تأذت، وقع السقف يعني اللبخ اللي فوق كله وقع بالقاع، بس القاعة اللي بسدنا يعني تأذت، ناس انقتلت بها كثير. كيف عدد الضحايا تقريبا اللي راحوا بالقاعة؟ تصورك ان هي ما قعدت؟ اللي كانوا بوقتها يقولون 50، بس هي اكثر، يعني الضربة الأولى بالضربة. تدري احنا معتقلين ما نقدر ان هذا، بس نسمع، يعني اسمع يقول 50، والجو صار يعني القاعة ما حد يشوف احد من الدخن مال الضربة، واختنقنا بها، واريدهم بس يفتحون الباب ما يفتحون الباب. اثناء الضربة حاولت الهروب؟ اللي الباب كل العالم احنا ردنا نطلع، بس الباب 3 اقفاله بيه وسرقوا ونضربوا هيك، ونسمع طق واحد جانا مسدس وقف عند الباب ورمي، صار رمي فالعالم ما عاد تعرف شو تسوي، الباب مقفول ولا لو مفتوح الباب العالم طلعت تقول لك اموت احسن ما انظر بالنوم. زين كيف يتعامل معاكم عناصر التنظيم اثناء الضربة؟ انتم الميتين راحوا اللي استشهدوا الطرحين، اللي الجرحى كيف تعاملوا معاهم؟ انتم الاحياء اللي بقيتوا كيف تعاملوا معاكم؟ هل صار نوع من الاحاطه حولكم؟ راح حاولوا انه يحاوطوكم حتى لا حد من عندكم يهرب؟ الجرحى وين راحوا؟ هل ودوهم على المستشفى؟ طببوهم ولا طببوهم بنفس المكان؟ لو ودوهم ببيت قريب؟ كيف تعاملوا معهم؟ احنا ما نعرف وين ودوا الجرحى ولا، بس فاتوا علينا، احنا ارهبونا، يعني فاتوا علينا نسمع رمي واحد، يعني انا شفتوا اكو حرس عندنا قام يضرب بالمسدس بداخل، يعني يم باب القاعه، يم باب القاعه قام يرمي، وفاتوا علينا يعني 4 ما ادري 5 صياح وسلاحهم بيدهم، فالكل قضبت مكاناته. بعدين يمكن ورا يوم ورا الضربة سفرونا. كيف سفروكم؟ وأي سيارات؟ هل يعني سيارات معينة، نوع السيارات، طريقة التسفير؟ وهل شدوا عيونكم أيضا عن خلال مجموعات إلا أنتم انفرادي كل واحد بواحد؟ المكان اللي سفروكم إلها منه وحولوكم بعد الضربة، وين كانت بالضبط؟ وكيف أوصافها؟ حجمها؟ كيف كانوا يتعاملوا معهم؟ التسفير حتى انطيك شخص، شوف هم جابوا حتى المختل عقليا سجنوه. اكو رجل هنا يتواجد يم المعارض، هذا رجل شعره طويل فاقد العقل، هذا كان ويانا حتى بالضربه فاقد عقله وجايبينه ويانا. من ضربه من رادوا يسفرونا، طلعنا يمكن العصر الظهر للعصر، وصلنا دائرة المخابرات القديمة، كان بها جيش قديم، يعني ورا 2003 اكو جيش بها، كان لواء دائرة المخابرات، جابونا بها، كانوا وياي 3 أكراد من البيشمركة بالغرفة، وهم بالقاعة اللي انضربت اعتقد ذولا كانوا. فحكيت وياهم قلت ايش بيكم ما عشان، وقالوا احنا بيشمركة جبنا مي، تنكر مال مي، كل رائد محمد هيك اسمه ويا واحد من عندهم، جبنا تنكر مي للأدوية وقضبونا وجابونا. هذا وين لقيتهم؟ ورا التسفير جابونا، قلت لك سفرونا بهذا المكان، بتنا ليلة أو ما بتنا، جابونا بالقيم مقامية. هذا المكان تتكلم عليه هو يعني حسب وصفك اللي دار الضيافة نفسه؟ والله تدري أنا ابن خارج ابن قرية، فنوباتهم اكو مكانات بالموصل ما أعرف، فأعرف هاي كانت مثل مديرية المخابرات، جا وراها بيها جيش. هسه من تطلع تشوف الشارع العام دائرة المخابرات القديمة. زين، وجودك يعني وقت وجودك بهذه الدائرة اللي هي كانت دائرة مؤقتة، سجن مؤقت. ايه مؤقت. كم يوم بقيت بها وكيف كانوا يتعاملون معاكم؟ هل وفروا لكم ملابس بعد ملابس الضربة، ملابس داخلية مثلا؟ كيف كان نوع الأكل بهذا اليوم أو اليومين أو الفترة اللي بقيت بها؟ كان الأكل أفضل من الأكل اللي كان بالأحداث خلال وجودك بهذه الغرفة أو الدار الضيافة أو اللي أنت سميتها المخابرات والاستخبارات؟ ما أكلنا بها،
ما جابوا لنا اكل. واتذكر ما بتنا، يمكن ما اعتقد بتنا الليله او ما بتنا، ما يعني ما اقدر اقول لك. ثاني يوم رحنا على القيم مقاميه. طيب هاي الغرفه او هاي الليله اللي بقيتوا ما صار عليكم تعذيب او شتائم؟ بلا شتائم وفاتوا وضربوا يعني حيل اذونا. كان وياهم ولد حتى مو عراقي، جزائري. يعني ويا السجانين ويا الدواعش؟ اي ويا الدواعش، حتى هندام احسن من هندام. وسجل الاحداث كان ولد سجانين الدواعش كانوا من العرب بالاحداث؟ بالاحداث لا ما شفت، بس شفت بهذا المكان موجود، شفتهم يعني عده جنسيات موجوده. حتى اكو ولد من الاستخبارات كان يداوم بالاستخبارات، لقيته معذبينه او مضروب الطائره ومعذب هو ضاربينه الطائره القدم ماله. يعني حتى اللي واحد شافه قال له انت شغلتك منتهي، هذا القدم مالك لازم تروح، لازم طبيب ياخذك ويسوي لك ترميم للقدم مالك. بالاستخبارات يداوم مال نينوى، استخبارات الشرطه، استخبارات شرطه نينوى متعدي. فجابوه ويانا القيم مقاميه. كنا تحولنا القيم مقاميه وصلنا. احنا من اخذونا بسيارات كوسترات وكلها كل اثنين قيدوهم سوا. بس من يطلعك بصياح بالحكي بالدفعات، اصعد اصعد اصعد. وصلنا القيم المقاميه، جيت للقيم المقاميه لقيت ناس يعني موجوده قبلي. هل هم اللي اخذوهم قبلنا فوتوهم احنا متاخرين؟ يعني ما اعرف. كان سجن قبلها. كم سجن كان القيم المقاميه؟ والله كم غرفه للسجن وكم زنزانه؟ فتنا اكو مكان مسرح بيها، مسرح وتفوت يمين يسار مقاسل، واكو غرف مال تحقيق شفتها، هاي اللي شفتها اللي نقدر نوصلها. واكو على يدك اليمين شباك، واكو قاعات ابسدها. على يدك اليمين من تقعد بالمسرح اكو شباك، اكو قاعات. بس هل هي بيت قاعه ما نعرفه، بس نشوف المساجين بيها يعني. خلال فترة وجودك بالقاعة المقامية، هل بقيت بهذا المكان فقط ولا حولك على قاعة ثانية بنفس لا ظليت بنفس المكان وطلعت من نفس المكان. هاي القاعة قد مساحتها تقريبا؟ وكم عدد السجناء اللي كانوا بها؟ والله ما اعرف ايش قد، بس كبيرة مساحتها يعني 10 15 هيك كبير يعني. قاعة مال يعني يطلع الأرض بها 10 والعمق 20 مثلا؟ يطلع هيك تقريبا. كيف ايش كانت تستخدم قبل حسب يعني وفق ما رأيت القاعة ووضعيتها؟ التحقيق هو صار القاضي هناك. قصدي هاي المكان ايش كانوا يستخدموه قبل دخول التنظيم؟ ما تتذكر يعني ما سمعت ايش كانت تستخدم؟ والله أنا ما أعرف يعني ما أعرف. أنا جيت لقيت ناس قدامي وفتت بها، حتما هي مكان تحقيق كان، لقينا ناس قدامنا. كم عدد السجناء تقريبا كانوا بالقاعة؟ والله احنا يمكن كان بينا ما أعرف والله يجوز 50 هيك بيها يعني. يعني بذيك الفترة اللي أنا كنت بها يعني يجوز يخوننا الرقم الهاي، تدري فترة طويلة وما يعني نبعد عن ما نريد نتذكرها. أعمارهم التقريبية يعني بيهم العمر ما بين أصغر عمر إلى أكبر عمر، وهل هاي الأعمار المتفاوتة كان يصير مشاكل بين الكبار والصغار؟ مشاكل مثل اختلاف العقول، اختلاف يعني اختلاف كفاءات، اختلاف تربيه، اختلاف كل واحد جاي من بيئه معينه، صار في اليوم مشكله داخل القاعه بين السجناء. اذا صارت هذه المشكله كيف يتعامل معاكم التنظيم؟ يعني حاولوا يعني يعاقبوكم بشكل عام كلكم اللي عاقبوا بس اهل المشكله، وكيف كنتم تتعاملون انتم مع الاشخاص اللي كانوا يسبب لهم نزاعات ومشاكل من ضمن المعتقلين داخل السجن؟ والله احنا ما صارت يعني مشادات بين السجناء، بالعكس كنا متراحمين بيناتنا لان الظرف صعب. مش عندك تسوي مشكله، انت ما تقدر تحكي شنو تسوي مشكلة. بس اكو اعمار يعني مواليد ال50 بذاك الوقت، مواليد 50 ومواليد يعني كبار، يعني اقدر لك يعني اقول لك مواليد 50 وناس كانوا ويانا جرحى من الضربه فدارناهم. حتى اكو ناس ما عالجوهم، ولد من الشورى ما عالجوه، رادوا ولده
رادوا ولده قالوا له جاسم نامس، محمد جاسم نامس بهالاسم هذا، رادوا ولده شرطه قال لهم اني هنا ولدنا، فما عالجوا الجرح ماله برجله وراسه الا جاف راسه وفقد البصر. وكنت اوديه بالقيم المقاميه، كنا نقدر نودي واحد للمغسل نرجعه وكنت اداريه. وصار تحقيق ويا كثير ناس، يعني التحقيق كان هناك، كان عضو مجلس محافظه صالح الحيالي، رياض عبد العزيز الصحفي، هذول الموجودين، عبد الهادي رجب. هذول الاشخاص طيبين ميتين؟ لا ما اعتقد. يعني هم اعتقدوا؟ لا اي اخذوا بيهم؟ ايه. زين هاي جثثهم سلموها لاهلهم ولا ما حد يعرف عنهم؟ والله ما اعرف، لان اني ما تابعت هذا الموضوع، ومن طلعت هم وطارت كنت. خلال وجودك بهذه القاعه، انت من دخلت لهذه القاعه هم نفس الاشخاص اللي كانوا معاكم بالسجن الاعداد جابوهم، اللي شفت اشخاص وتهم واشكال جديده؟ لا جابوا اشكال جديده، اتذكر جابوا عقيد شرطه متقاعد او ما اعرف جرجري. كثير كانوا يجيبون لنا ناس، يعني زياده مو لا يجيبون ناس. بالقاعه المقاميه كانوا ياكم اطفال؟ ايه نعم. ايش قد تكبر اعمارهم؟ ومع من جو هم وعائلتهم للبحر؟ شو التهم اللي جابوهم فيه؟ احنا شفنا اتهمهم رافضه، اكو من القبه اللي نعرفهم، يعني كانوا منهم ويانا بالاحداث فما نعرف وين راحوا. هذول الاطفال كانوا ويانا، بس اللي تجرح بس من جينا القيم المقاميه هم جت اطفال ويانا كانوا بالقيم المقاميه. كم عدد المراحل اللي كانوا بالقاعه تقريبا؟ والله اعتقد واحد منها الجهه اليمين وواحد اليسار. يعني دخولك انت او دخول المعتقلين كانوا معك ايضا كان وفق جدول معين اللي كان مفتوح؟ وهل كنت تاخذ راحتك بهذه المراحل اثناء قضاء حاجتك بهذا السجن الجديد يعني؟ والله عدد كبير وما كانوا يتابعون، اعتقد هذا المكان هو كان مال تحقيق لان القاضي موجود. من حقق وياي قال لي انت تراجع الاستخبارات، تراجع. انا ما رايح للاستخبارات على عقيد مسلط، قلت له انا ما راجع على عقيد مسلط، عقيد مسلط بالقريه وابن قريتي اروح حالي حال اي ناس عشائر وهاي ونقعد. فاكثريتكم انتم كلها كانت تجي، اللي ما تجي امه دز اخته او قرابته، كان ما يقدر يطلع يجون عند عقيد مسلط ويتوسطون. فانا لما اروح لعقيد مسلط رايح عشائري اقعد عنده تعلل حالي حال اي واحد. قال لي ليش ما تخلي ولدك يبايعون؟ هسه اتذكرت احمد سالم كان يضغط على ولدي، فقال لي انت تطلع لي واحد من ولدك، تنطيني كلام تطلع واحد من ولدك يبايع. قلت له ما يخالف، تريد اطلع. فمن طلعت هذا احمد سالم جاء علي. يعني هو اثناء التحقيق ما سوى معك مطايره خروجك امام اولادك يبايع؟ واللي مسواه وياي التحقيق مصلاوي، يعني احس به يعني لهجه مال مصلاويه. ضربني هيك، يعني ضربني يعني بس مو بقوه، ضربني. احمد جاء اخذني قال لي روح. وين خلاني؟ بس ضربني دفره عاد بالاخير اللي نهايه الحديث ضربني دفره، قال فوتوه. فسبعه وياي فاتوا بالمغاسل. اكو غرفه، الغرفه اللي بسد اكو مقاسل بها غرفه صغيره، احنا 7 8 فوتونا بها واحد فوق واحد. قد مساحه المغاسل؟ يمكن مترين هيك، مترين في مترين يعني. كان بها باب ولا باب مشبك؟ مشبك اكو مشبك، هي بهاي مال مشبك. احنا 7 خلونا بيها. كان بيها اناره هذه ولا ما فيها اناره؟ هي القاعه موجوده للياغاد. كان بيها شبابيك فوق مثلا؟ والله اتذكر الباب مشبك وفوق ما يعني ما قاعد اتذكرها، بس اعرف هي قريبه القاعه يعني اللي قاعدين بيها. والمرحاض كان قريب عليك؟ ايه بالضبط. يمينك يسارك؟ هي صايره هيك، المرحاض ورا ظهرها هيك بالظهر ومرحاض باليمين، يعني باليسار. اليسار هي بجهه اليسار من الطوب على القاضي، هي اليسرى. يعني هذا كان سجن انفرادي بس هو حجزوا به 7 او اكثر هم صارت. ايش قد بقيتوا بهاي المكان بعد السجن الضيق؟
وانتم 7؟ والله أنا بهذا الوقت فوتوني 7 ساعات 8 يعني ظليت به. وبعدين وراها؟ طلعت للقاعة، أطلعني جيت عليه قال على اتفاقنا لازم تطلع واحد، لأن هذا كان يريد ابني بايع فعلا. يعني أحمد اللي هو شيلتي من القرية وتحويلتي هزيمتي هو أحمد راد واحد. قلت له ما يخالف. من طلعت قال أريد البندقية، أريد بندقية منه. قلت له ما عندي بندقية. قال شلون ما عندك بندقية؟ فطلع واحد ويا أحمد سالم حكاه قال يجيب يا بندقية يجيب حق مبلغ حق بندقية، يعني شلون سعر بندقية، وانطيتهم 800,000 أخذوا من عندي مال بندقية. فمن طلعت أنا ما ظلت بالقرية، حكيت ويا المختار حكيت ويا هذا لأن جو علي النوب. فالمختار قال يعني القرية وكلها قالوا احنا عندنا منتسبين شلون يعني. قلت لهم أنا إذا أشيل القرية تحموني بعدين خاف يعني يصير ما يصير يقول لك هذا كذا انهزم. قال فانهزمت بولدي وطلعت هنا بقراج الشمال سكنت العطشان. والله الاكل كان يجونا تمن هيك وما يعني والله ما كنا نشتهي ناكل كل شيء، ويمكن ما مو ذاك الاكل ولا ذاك الطبخه يعني اللي تكون. لان اصحاب الامراض المزمنه المسجونين وياكم كان عندهم اكل خاص، تبون عندهم اكل خاص انطوهم ولا ما كانوا ينطوهم؟ لا كان ولد مضمد يفوت عليهم اللي عنده علاج واللي عنده اكو ناس عليهم حتى مؤشرات ما كان ينطيهم. زين كان صار احد السجناء بيناتهم صار عنده مرض الجرب مثلا او مرض معين خلال وجوده بالسجن؟ وهل كان اكو طبيب يدخل عليكم بين فتره وفتره يطببكم يطبب المريض او كان مغمض مثل ما ذكرت قبل شويه؟ هل كان دخوله بصفه منتظمه يوميا كل يومين 3 يجي مره؟ والله انا اللي شفته يعني شفت المضمد يجي بس ينطي علاج ناس، بس اكو ناس احنا راجعنا عليها متضررين من الضربه. قلت لك هذا الرجل وواحد النوب ما عالجهم ولا انطاهم لا علاج ولا عالجهم. من انضرب السجن انا شفت انسان وار يعني مشعول، يعني هل رماد عليه او الغازات اللي صايره عليه انهزم يعني صعد فوق البنايه من هاي الصفحه على اليسار، نزلوه ضربوه طلقات هيك تطويش فوق ونزلوه شحط من عندها. اتذكر هو وار يعني طيب يعني بس من ما اعرف فاقد يركض فوق الصبه. يعني بوقتها بزمن داعش يعني يمكن اذيت عائلتي من عصاوي ما اعرف بياساي يجون ياخذوني، ولا التحرير ولا الامور اللي صارت. يعني تعلمنا انه حفظ الله سبحانه وتعالى علينا، تعلمنا الصبر، تعلمنا الهاي، ويمكن غيرت كثير بحياتنا اللي هالتغيير. قمنا يعني نسامح نمشي الامور، بس ظلت نفسيتي تعبانه مو مال اطلع وهاي. ثقتك بالناس والاصدقاء بقت مثل ما كانت قبل، اللي صرت تخاف بعلاقات جديده وفق اللي انتم تكلمت اثناء حديث تكلمتوا من خلال وشايه النقلت هل انت تعاملك مع الناس وعلاقاتك هل كانت نفس الثقه القديمه اللي اصبحت ما تثق بسهوله بالناس؟ يعني كيف اصبحت يعني؟ والله انا اوتوماتيكيا من طلعت يعني قضيت هسه انا ما اختلط نهائيا يعني بهاي الظروف وذاك الظرف علمني ما اختلط الا بالمناسبات الرسميه واتحفظ من القعده. يعني سوت عندي هيك عقده. استيقظت في اليوم من الصبح وصار عندك حاله انه ما تقدر تفتح عيونك، تخاف لا انت بكابوس او انت خروجك هو حلم وانت ريحك المعتقل، صار عندك هذا الاحساس؟ ايه يعني هسه اني رجعت يعني للوراء، ويمكن ناسي كثير امور من عندها. يعني ما يعني لو نتذكر اشياء عن ذاك اليوم لان لا اي مجال ما بها يا تموت يا تطلع.